ما تستحين، الله لا يوفقك ان شاء الله. شيباتك وش كبرك ودي ونشرتني على الفيس. استغفر الله ربي، هسه شلون احل هاي المشكلة؟ خلي اروح اجيب بهارات اسوي اللحمايه واروح اعاتبها بطريقي. يا الله، اخ اخ يا الفقير، والله لو عندي فلوس والله اوزع لهم طليان، اوزع لهم نعي وحق العباس ما اخلي فقير بالمنطقة. طلعوا الفقراء، تعال بدي وجهي شيء ما يقولون احنا مهتمين بهاي السالفة. اخ يا الفقير، لك الله يا الفقير، لك الله يا الفقير. خاله فد اسال السؤال. ها خاله، انت ما تستحين على نفسك؟ ليش خاله؟ ليش اللحمايه مو طيبة خاله؟ اللحمايه مو طيبة، انا فضحتني فضيحة على الفيس نشرتني. شنو بس سحر راد يطلقني من وراك. لا والله خاله نشرتها. كبرك وش قدك وانا امنت بيك وثقيت. نشرتها بال group مال العائلة، مال العيلة. لا تناشرتها على الفيس يا خاله. والله خاله ما ادري. والله شال شغله يا خاله. شوف انا ترى صراحة اجيب سلاح ما يا خاله، هو السوالف عيب زعمه. صراحة قلت ود العالم تشوف فقيرة تجي تصدقون علي، تظلين فقيرة، بلكي واحد يتبرع لك بقطعه ارض، واحد يعطي صوبه. ما ادري راح يطلقني، فقيرة وراح يطلقني، وين اروح؟ لا يطلقك، ما يطلقك. وعندك 15 طفل. لا يطلقك. وين اولي؟ هو فقر ابن فقر، قل له ما تشوف حالتنا ما تشتغل ما تطلع، اللحمة سويتها. مستحيل خاله مستحيل. ماشي، اللحمة سويتها. راح اجيب بهارات صفراء واسوي شو اسمه مشروبه. شو راح تسويها؟ تشريبه. تشريب؟ اي تشريب. الله تخبر بالتشريب، تخبر بالتشريب.